السلام خوتي خواتاتي، مرحبا بكم معايا فيديو جديد على قناتكم عالم فاتي. هاشم بسطاوي الممثل السابق خرج على انستغرام بستوريات مثيرة للجدل كما كتشوفوا معايا في الصورة. زلزال جاء قويا في مراكش وأكادير اللي فيهم الفساد زايد شوية مقارنة بالمدن الأخرى، هكذا عبر من بعد الزلزال اللي وقع يوم أمس. وكذلك قال: ما تحركت الأرض تحت قوم إلا لكثرة ذنوبهم. اول حاجة الله يرحم جميع الموتى ويشافي المصابين يا رب. ودابا نخليكم مع الجواب ديال صامد غيلان على هاد التغريدات ديال هاشم بسطاوي. خليكم مع الفيديو. السلام عليكم. هذوك الناس دابا اللي كيدويو الدين بزاف وخارجين وراه عقاب من الله سبحانه، رحمونا شي شويه، الله يرحم لكم الوالدين. راه دوك الناس اللي ماتوا اغلبيتهم نقى منكم ب 1000 درجه ومساكن كنقارنهم الزمان، كي غيحسوا عائلاتهم ما كيسمعوا هذه الهضرة؟ زعما العقوبة غطيح عليهم غا هما. سطيتونا، رحمونا شي شوية. واش هاد الدين هذا اللي كتدافعوا عليه نتوما بالليل وبالنهار ما عارفينش بانه دير الرحمة؟ هاد الدعاة اللي كيخرجوا كيدويو معانا، خرجوا دابا خدمتكم دابا، قولوا بانه دير الرحمة ودين حب وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان. راه الاثم والعدوان هذا اللي كنشوفوا ديال الناس اللي جالسين كيشمتوا في ناس واحد اخرين باسم الدين وحق عقاب من الله وكل شيء. واش عارفين نتوما دوك المناطق مضروره بشحال هي مضروره في الاصل؟ عاد تزيدوهم نتوما بهاد الهضرة. عاونوا، تبرعوا، اللي عنده شي حاجة اللي partager معنا معلومة صحيحه. علاش كتغلفوا الرحمة الالهية بحقد انساني خبيث؟ عاد تجيو نتوما تشرحوا لينا علاش كيوقع الزلزال. الله يرحم لكم الوالدين. رحموا هذوك الناس، رحموهم، قولوا كلمة ديال الخير، بارطاجيو معلومات تكون مفيدة، شوفوا عباد الله باش تقدروا تتعاونوا معاهم. وعاد نجيو ننظروا من بعد كاملين، نديروا خايش ونجلسوا ونديروا نقاشات حنا يبقاو 3 ايام ولا 4 ايام ونفهموا واش هذا عقاب الهي ولا تحذير ولا الصفائح التكتونيه تحركات ولا اي حاجة. ما تحمقوناش. اش كاين شي واحد كيتشفى في بلادو، كاين شي واحد كيتشفى في عائلته، بنادم كتساينوا ليه العيبه باش زعما يبقى يسكت. واش بنادم كيحط ايات؟ شنو بغيتي تدهشروا بنادم باش ما يبقاش يحط ايات؟ غنتبعوا حنا الصحافة والاعلام والصفحات ديال المكابيت وداكشي ديال الجدريال باش يدهشر بنادم ويسكت، يولي تيقول ما خصنيش نهدر وداكشي. كنهضروا بلادنا كاملين، مراكش، اكادير، كلشي ديالنا داكشي بلاد، حنا ولاد البلاد، كلشي ديال البلاد، كلشي كيمشي لاي بلاصة كيدوز الصيف، كيعيش في اي مدينة. ما فهمتش انا هاد اللعيبة هادي، راه ما تندهشروش اصاحبي، المغاربة راه ما تيدهشروش. الله يرحم جميع المسلمين، كلشي هنايا مدمر، كلشي العائلة ديالو مخليها بعيدة وجاي، كلشي كيدعي لهم الدعاء هنايا في ارض الله الطاهرة، كلشي كيدعي لعائلاته بالخير وداكشي. حتى واحد ما باغي حتى واحد. السيد اللي شفناه تيبكي في الحوزه صاحبي، تيبكي غادي تيقلب على، تيقول لك ولادي ولادي مشاو، تيقلب عليهم تحت هذوك العيبات. واش كاين شي واحد كيتشفى في هادو؟ واش ما عندنا قلب صاحبي ولا شنو؟ واش ما عندنا قلب صاحبي ولا شنو؟ واش كيادر ديال سميتو نايضين تيديروا في الصفحات باش يقلبوا؟ والله الا نيتنا في ربي اللي عالم بها، وما نبقاوش حنا نزكيو فاش سميتو، ولكن الله لا سكتنا بالرب. ملي بنادم تيقول دخل الامن وداك الشيء، والله لا كاين شي سكوت بالله، كاينه رب العالمين، موته وحده اللي كاينه في هذه الحياة. بنادم عارفك شنو في الداخل ديالك، اللي صادق مع الله عارفك نتايا شنو ناوي وشنو شنو كتقول وداك الشيء. وما شغلناش اخويا، ما تندهشروش من هذا المكان الطاهر. الله يرحم الاموات كاملين، وما كنتشفاو في حتى شي واحد حتى العاصي، وكنطلبوا الهداية لجميع المسلمين ومقاتلين مع الملاحدة صافي. هذا هو اللي حتى دمك تيتحرق على ولاد البلاد فين ما كانوا. بالعكس هذوك البلايص اللي تقاسوا راه انت راه هذوك راه كانوا طالعين لينا حافظة القرآن ودراري كتقرص في هاد اللعيبات هادو. واش يجي بنادم يضرب لك هادشي كامل في ال zéro وانت كتحطها ايات وكذا، ويجيو هذوك الصفحات اللي تقرصوا فاش هضرتي على بوجلود والعكار وداك الشيء دايرين هاد اللعيبة هادي باش نتايا زعما تدهشر. فاش كان هاد ولكن تنظن انا بنادم ذكي على هادشي، لا ننوي الا الخير وناوي ان شاء الله نوصل. حنايا كنا في المدينة المنورة، ناوي نوصل لمكة للكعبة وشي دعاء لخوتنا كاملين اللي تقاسوا داك السيد اللي شفنا. الامن وداك الشيء ديال الامن خصو يتدخل وداك الشيء. اللي كانوا الايات كيدخلوا للحبس وكيدخلوا الامن، مرحبا، كاينش مشكل، ما عندناش مشكل. المغاربة عايقين بهذا الشيء، حتى واحد ما كيتشفى في شي واحد. حنا ما قصدناش سميتو، حنا ما قصدناش الناس ديال الحوز والناس اللي فيهم البلدان اللي فيهم دور القران اللي راب فيهم كل شيء، وبقى جامع واحد، جامع واحد اللي بقى جامع هو اللي بقى واقف شامخ. ما تنقصدوا les boîtes والتخربيق ديال داك الشيء اللي كاين في التخربيق. بنادم هارب ال peignoir ات بالسبا ديالو، هارب خارج عريان من داك الشيء. نسأل الله السلامة والعافية. هذيك بلادنا، هذيك كل شيء بلادنا. ما البنادم باغي يردنا ما كندهشروش، الايات غيبقاو ينزلوا، كل شيء كنبقاو نقولوا الايات. الا كانوا الايات فيهم الحبس، مرحبا، كاينش مشكل. بادرة جميلة من اللاعبين ديال المنتخب المغربي والطاقم بالتبرع ديالهم بالدم لضحايا الزلزال كما كتشوفوا معايا في الصور.